السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في الحلقة الثالثة للتكوين الشامل لبرنامج مايكروسوفت وورد. فبعد ما تعرفنا في الحلقة السابقة على طريقة إدراج النص وتصحيحه، اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا كيفية تغيير نوع الكتابة، حجم الكتابة، لون الكتابة، وأيضا كيفية تسطير الكتابة وعدة مميزات أخرى. قبل ما نبداو نبغي نذكركم على ان التكوين ديالنا هو عبارة عن ورشات عمل تطبيقية، بمعنى حتى نتوما غادي تخدموا ما غاديش تبقاو غير تفرجوا. لهذا ففي اسفل كل فيديو انا سنضع لكم الملف الخاص بالحلقة باش حتى نتوما تخدموا على هاد لي زيكزيرسيس هادو اللي غنخدم عليهم دابا انا. فنبداو دابا على بركة الله. فالحلقة ديال اليوم فهي بعنوان لا ميزون فورم دي كاركتير. دونك بالضبط شنو غادي نديرو فيها؟ غادي نخدمو فيها على هاد لو جروب ديال بوليس. دونك غنخدمو في لونغلي ديال اكوي، دونك غتضغطو على اكوي وغادي نخدمو في لو جروب ديال بوليس. كيف تلاحظوا هاد لو جروب ديال بوليس فيه بليزيور ريبون، بليزيور ريبون كاين عندي هنايا. انا غادي نتكلم عليهم دابا بسرعه وغنمشيو نطبقوهم ان شاء الله. دونك اول ريبون عندي هنايا اش داير هذا؟ دونك هذا ديال لا بوليس. دونك هذا فيه الخطوط، الانواع ديال الكتابه. دونك كي تعرفوا كيف اللغه العربيه فيها الخط العثماني وفيها عده خطوط اخرى، دونك نفس الشيء بالنسبه للغه الفرنسيه، حتى هي فيها عده خطوط. دونك الاشكال ديال الكتابات هما اللي عندي هنايا. دونك هذا بحال اللي قلتي نوع الخط، نوع الكتابه. دونك هو اللي عندي هنايا، تضغطوا على السهم وتختاروا نوع الخط اللي بغيتو. هاد الريبون اللي كاين عنده الثاني اللي عندي هنايا، دونك كيف تلاحظوا كيف غنقرب الكورسور ديالي غيعطيني لو نون ديالو. دونك هنا شنو عندي؟ لا طاي دو بوليس. دونك هذا الحجم ديال الكتابه، بغيت كتابه صغيره 8، وانا تنزيد في الحجم ديال الكتابه ديالي. هنايا نقرب الكورسور شنو يعطيني؟ اوغمونتي لا طاي. دونك هنايا باش نزيد في الحجم ديال الكتابه ديالي غير واحد شويه. هنايا باش نقص الحجم ديال الكتابه ديالي واحد شويه غير تنقص. هنايا غنتعرفوا على هادو فيهم الماجيسكول والمينيسكول. دونك غنشوفوهم في واحد التمرين ان شاء الله. غنشوفوا هادشي كامل نشوفوه في واحد التمرين. هنايا اذا كانت عندي واحد الميزون فورم تنحذف ديك لا ميزون فورم اللي عندي حتى هي غادي نشوفوها في واحد التطبيق. هنا في هاد الريبون شنو عندي لو ستيل غرا، تا هو غادي نتعرفوا عليه. غنشوفوا هاد لو ستيل غرا تيغلظ الكتابه ديالي بزاف. غنشوفوا لو ستيل ايطاليك كيفاش الكتابه، الشكل ديال الكتابه كيفاش تيولي. هنا عندي سولينيي، دونك تنسطر على الكتابه وكاين حداه واحد الفلاش. دونك عندي مجموعه من الطرق او مجموعه من لي زوبسيون ديال التسطيرات. دونك عندي سولينيي سوا دي بوين تيغي على هذا الشكل هذا، اولا دي سوليني اوندولي على شكل الموجات، اولا نسطر بخط واحد اولا بجوج ديال الخطوط. دونك هادشي كامل نشوفو في التطبيقات. هنا عندي بور باغي، هادي بور باغي واحد ليكريتور تنشطب عليها هكا، تندير واحد الخط وسط الكتابه ديالي. هنا عندي لانديس، لانديس هي واحد الكتابه بحال اللي مكتوبه هنايا. دونك الا بغيت نكتب بحال الشكل هاد اكس بحال هاد الجوج اللي كاين هنا، نكتب شي حاجه مثلا جو سوي، بغيت نكتب تحت منها هنايا شي حاجه، تنكليكي في هاد لانديس. هنا عندي ليكسبوزون الاس، دونك كلشي تيعرف الاس. الا بغيت ندير شي حاجه اس شي حاجه تنكليكي على هادي حتى هي نشوفوها في التطبيقات. دونك هادشي كامل نشوفوه في التطبيقات ان شاء الله اليوم. هاد الروبون هذا ديالاش غادي يدير بحال شي ماركور، دونك بور ماركي كيلكو شوز. اذا كانت عندكم شي حاجه كتقراو شي تكست هكا مهم ولا شي حاجه، تيكونوا بارفوا دي مو هكا اللي زعما دي مو كلي محتاجهم بغيت نعقل عليهم، تنبقى نماركيهم بهاد لي ماركور بهاد الالوان المختلفه. هنا تنختار شنو؟ تنختار اللون باش بغيت نكتب انايا. دونك هاد الكتابه كتلاحظوا باللون الاسود. الا بغيت نغير اللون ديالها تنغيرها، وعندي هنايا عده الوان نقدر نعطيهم الكتابه ديالي. نبداو بالتمرين الاول ان شاء الله. هنا عطاوني جو سوي دو ستيل غرا، سكيف في هاد الكتابه هادي نرجعها اون غرا. دونك كيفاش غادي ندير ليها؟ غنسيليكسيونيها كامله، ها هي، وغادي نجي هنايا ها هي غران جي، هي لو ستيل غرا.
ها هي غرا. اون فوا غنقرب ليها هنايا غنضغط على غران جي، ها هي تلاحظوا الكتابه ديالي ولات غليظه شويه. دونك هذا هو لو ستيل غرا. هنا عندي جو سوي دو ستيل ايطاليك. دونك غنشوفوا لو ستيل ايطاليك كيفاش غادي تولي. دونك غنسيليكسيوني ليك السطر ديالي لا فراز ديالي كامله ايطاليك. ها هو عندي هنايا ستيل ايطاليك، ها هي اللي تعوج الكتابه واحد شويه. دونك هذا هو لو ستيل ايطاليك. هنايا عطاوني ما بوليس اي دو تاي 20. دونك هنايا لا طاي الحجم ديال الكتابه ديالي هو 20. دونك غنسيليكسيوني لا فراز ديالي، غنجي هنايا الحجم غنضغط على 20. دونك تلاحظوا الكتابه الحجم ديال الكتابه تنتحكم فيها في هذا الغيبون هذا. دونك هنا غادي نعطي 20. هنا جو سوي دو بوليس غافي. دونك من تشوفوا بوليس بحال اللي كاين هنايا الخط، النوع ديال الكتابه، النوع ديال الكتابه عندي هنايا هو هاد غافي. دونك غنسيليكسيوني هادي. دونك نوع الكتابه فين تنختارو هنايا. دونك هنا كاين واحد الفلاش، ها هو نضغط عليه ونقلب على غافي. دونك هادوك تلاحظوا هنايا هاد الانواع ديال الكتابات راهم با اوردر الفابيتيك، دونك مرتبين. دونك غنمشي ديريكتومون ار. دونك ام ان او بي كيو ار، ها هي. دونك ها هي كاينه غافي. دونك غنضغط عليها، كي تلاحظوا هنايا النوع ديال الكتابه ديالي تغير. دونك هنايا جو سوي دو بوليس غافي، نوع الكتابه غافي. هنا قالوا لي باغي موا، دونك غنشطب عليها. دونك باش نشطب على شي حاجه، دونك ها هي تنشطب عليها بهاد ا بي سي، ها هي كاينه هي باغي. بحال مثلا تنقرا شي تكست ولا شي حاجه بارفوا ما تعجبنيش واحد المو تنبغي نمسحها، ولكن تنخاف لا نرجع ليها. دونك شنو تندير في هاد الحاله؟ تنباغيها. هنا عندي لا كولور دو مي كاركتير اي بلو. سكي في هاد لا فراز هادي هاد لي كاركتير ديالها كاملين خاصهم يكونوا اون بلو. دونك انسيليكسيوني لا فراز كامله. دونك لي كولور تنتحكم بهم بهاد ا هادي، ها هي كاينه هنايا. دونك ها هي مكتوبه هنايا كولور دو بوليس، غنضغط على السهم ونرجعهم اون بلو. دونك هما البلو هو هذا. نمشيو ديريكتومون ليكزارسيس 2. هنا عطاوني جو بوسيد لو ستيل غرا ايطاليك. دونك كاينه غرا ايطاليك لي دو اون ميم طون. دونك نسيليكسيوني لا فراز ديالي. دونك ستيل غرا نضغط على غران جي، ها هي ولات اون غرا، اي ايطاليك ها هي نضغط عليها. دونك هذا سي لو ستيل غرا ايطاليك. هنا جو سوي دو بوليس كوميك سون ام اس. دونك هذا جو سوي دو بوليس، دونك نوع الخط هو كوميك سون ام اس. دونك نغيروا الخط ديالنا، نضغط على هذا الفلاش وغادي نمشي لهذا النوع الخط. ها هو عندي هنايا كوميك سون ام اس، نضغط عليه. دونك ها هو تغيرات الخط ديالي تغير. هنا ما بوليس اي دو تاي 18. دونك الحجم، دونك الحجم هو هاد الخانه هادي. باش نغير الحجم ديالي نضغط عليها ونضغط على الحجم 18. هنا je suis souligné avec l'option ondulée. دونك غنسطرو عليه souligné، يعني هاد الفراز تكون مسطره je suis souligné mais avec l'option ondulée. النوع ديال التسطير هو ondulé. دونك pour souligner تنجي لهنايا هاد اس، باش نشوف لوبسيون اللي بغيت تنضغط على هاد الفلاش. دونك هما لي زوبسيون. غادي اون فوا نقرب هنايا لهادي غنلقى فيها سولينيي اوندولي. دونك هما بغاو هاد لوبسيون هادي نضغط عليها. لا كولور دو ما بوليس اي روج. دونك هادي هاد لا فراز نرجعها اون روج. دونك ها هو الحمر. هنايا جو بوسيد تو لي زاتريبيو سيتي سي او. دونك سكي في هاد لا فراز هادي غادي نابليكي ليها هادشي كامل اللي ذكرنا الفوق. اول حاجه لو ستيل غرا ايطاليك، نضغط على جي اي اي. جو سوي دو بوليس كوميك سون ام اس. دونك نوع الخط كوميك سون ام اس، ها هي. ما بوليس اي دو تاي 18. دونك الحجم 18، ها هي. جو سوي سولينيي افيك لوبسيون اندولي. دونك هنايا سولينيي افيك لوبسيون اندولي، ها هي. La couleur de ma police est rouge. Donc رجع en rouge. Donc هاد لا فراز كيف لاحظتوا ابليكيت عليها هاد لي زوبسيون كاملين. نمشيو ليكزارسيس 3. دونك دابا شفنا هاد لو ستيل غرا، لو ستيل ايطاليك، شفنا هاد سوليني تعرفنا عليهم مزيان، شفنا هاد النوع ديال الكتابه
دونك انواع الخطوط اللي كاينين، شفنا الحجم ديال الكتابه. دابا غنمشيو لهاد الا دونك غنمشيو هاد موديفيي لا كاس. دونك نتعرفوا على هاد موديفيي لا كاس، غنشوفوا كاع لي زوبسيون اللي كاينين فيها. هنا عطاوني les lettres doivent être toutes en majuscule. سكيفي هاد لي لتر كاملين بغيت نرجعهم اون ماجيسكول. ما غاديش نجي وغادي نحاول نرجع كلافي اون ماجيسكول ونعاود لا فراز ديالي كامله، لا. شنو غادي ندير باش بلا ما نبقى نعاود نكتب لا فراز كامله اون ماجيسكول؟ غادي نسيليكسيوني لا فراز، دونك هادشي كامل بغيت نرجعو اون ماجيسكول، تنمشي لموديفيي لا كاس، موديفيي لا كاس وتنضغط على ماجيسكول. دونك هاهي نضغط على ماجيسكول، كتلاحظوا لا فراز ديالي كامله ولات عندي اون ماجيسكول. هنا العكس، les lettres doivent être toutes en minuscule. Donc هادي en majuscule بغيت نحولها en minuscule. Donc نفس الشيء نمشي لموديفيي لا كاس هاهي ونضغط هنايا على minuscule. Donc هاهي تحولت ليا كامله en minuscule. هنا la première lettre des mots en majuscule. Donc هنايا هادي عندي هادي مو، هادي مو، هادي مو، هادي مو، هادي مو. Donc هنايا la première lettre, la première lettre هاد D هاد F هاد M هاد V هاد S، هادو كاملين خاصني نرجعهم اون ماجيسكول. مبقاش كل وحده نرجعها لراسي هكا مانيوالمون، لا هادشي كامل يدار اوتوماتيك. غنسيليكسيوني لا فراز ديالي كامله، غنمشي لموديفيي لا كاس، ها هي كاين عندي هنايا بروميير لتر دي مو اون ماجيسكول. غنكليكي فيها كتلاحظوا هنايا بروميير لتر ديال شاك مو راه ولا ليا en majuscule. هنايا la première lettre de la phrase est en majuscule. donc هاد la phrase première lettre ديالي باش يكون en majuscule تنضغط عاوتاني على هادي، هاهي تلقى هنايا majuscule en début de phrase. donc نضغط عليها ولا عندي en majuscule. هكا نكون تعرفنا على هاد موديفيي لا كاس، شفنا جميع الخصائص ديالها. نمشيو هنايا عطاوني هنايا surlignez-moi et amusez-vous avec les couleurs. donc surligner هي شنو نبقى ندير لها، هي نبقى نماركيها، نبقى ندير ديك الماركور، هي هادي بور surligner. تنستعمل هادي. دونك هنايا بارفوا تنكون تنقرا شي رومون ولا شي حاجه، تلقى دي مو كلي تنبغي نبقى نلونهم بلون مغاير باش نعقل عليهم. دونك ها هما غنسطرو عليهم هنايا، تنماركيهم باش ما بغيت نماركي مثلا هنايا ندير الالوان اللي بغيت نماركي بهم انا حر. دونك تنقرا كشي رومون، تنقرا شي ارتيكل سيونتيفيك، عجبتني شي حاجه بغيت نديرها بلون مغاير، دونك تنبدا نماركيها بحال هكا باش نعقل عليها. ابري تنسجلهم عندي ولا تنشوف انا شنو باغي ندير. دونك هكا باش ما نضيعوش الوقت فيها بزاف. هنايا عطاوني شنو reproduire la mise en forme. سكيفي بارفوا تيكون عندك واحد الميزون فورم، تيكون عندك واحد الشكل ديال الكتابه، ها هو الشكل ديال الكتابه، واحد الحجم معين، واحد اللون معين، تتبغي هاد لا فراز كامله، تتبغي هاد لا ميزون فورم اللي كاينه هنايا نعطيها حتى لهاد لا فراز هادي اللي كاينه، نرجع اختها نفس الشكل ديال الكتابه نفس اللون، تولي اختها فوتوكوبي. شنو تندير؟ تنسيليكسيوني هاد لا فراز اولا تنسيليكسيوني غير واحد البارتي صغيره منها غير هكا، وتندير هنايا غوبرودوير، تنضغط على هادي غوبرودوير لا ميزون فورم. دونك هاد غوبرودوير لا ميزون فورم تنضغط عليها ياك، وتنجي لهادي تنسيليكسيونيها كامله هكا. دونك تتلاحظوا هنايا غتولي بحالها بحال اختها، نفس لا طاي، عندهم ميم طاي ميم بوليس، نفس نوع الخط ميم كولور. دونك خوت كوبي كولي. بارفوا تيجي تنطيح في واحد التكست بحال هذا، دونك لا ميزون فورم ديالو ما مقاداش، شي بالحمار شي بالزرق شي بخط في شكل، هنا بحال هنا كاين كاليبري، هنا كاين عندي بوك. دونك هنايا حتى الخطوطه ماشي بحال تتكون هاد الفراز ديالي اولا هاد لو تكست ديالي كله مشتت كله مخربق. وشنو تنبغي انا؟ تنبغي نرجعو غير سامبل، نرجعو كتابه عاديه. سكيفي هاد لا ميزون فورم اللي كاينه هنايا نحيدها كامله. شنو تندير؟ نشد لا فراز ديالي تنسيليكسيونيها كامله ياك، تنجي هنايا الفوق تلقى بحال واحد الكوم، هادي شي كوم هنايا شوف effacer toute la mise en forme، تنضغط عليها. دونك تترجع لا فراز سامبل كلشي يولي
عنده نفس الشكل. غنشوفو دابا لانديس اي ليكسبوزون. لانديس هو الكتابات اللي تكون لتحت، ليكسبوزون هو الاس. بحال دابا هنايا بروميي، هاد او ار خاصها تكون اون اكسبوزون. دونك شنو تندير لها؟ تنضغط على او ار، دونك بروميي خاصها تكون او ار خاصها تكون الفوق، تنسيليكسيوني او ار وتنضغط على اكسبوزون، هي تطلع الفوق اوتوماتيكمون. هاد دوزيام هاد يام خاصها تكون الفوق، نطلعها باكسبوزون الفوق. مادام هاد ام او نورمالمون تطلع الفوق، نطلعها اكسبوزون هنايا. بحال نيميرو 1 نقول هاد الزيرو هادي تكون الفوق، غنطلع هكا اكسبوزون الفوق. هنايا نمشيو شويه ديال الشيمي، اش 2 او اش 2 او لا، دونك هاد الجوج هادي تتكون اون اندي، تتكون لتحت. ها هي رجعت عندي لتحت. لوغ دو 10، دونك لوغ دو 10 هاد العشرة تتكون لتحت، متتكونش عندي الفوق. دونك شنو ندير ليها؟ غنشدها نهبطها لتحت. ها هي سي او 2، دونك ثنائي اكسيد الكربون. هاد الجوج هادي فين خاصها تكون؟ خاصها تكون عندي هنايا لتحت، غنهبطها. ونتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. اذا عندكم اي تساؤلات، اي حاجه ما فهمتوهاش، فخليو لي التساؤل ديالكم في لي كومونتير، وان شاء الله انا غادي نجاوبكم عليه. فنتمنى تحملوا هذا الفيشي هذا، غتلقاوه في اسفل الفيديو، وتحاولوا تخدموا على هذا الشيء هذا، وتشوفوا لا كوريكسيون. هي لا كوريكسيون راه درتها انا وياكم اونصومبل، وديك الساعه التساؤلات ديالكم مرحبا بها.